هذه الغابة جنوب بريطانيا تشهد محاولات للقيام بمهارة جديرة بالملاحظة على الحيوانات البرية وإيجاد نظام بيئي جديد. إنها أكبر تجربة من نوعها في العالم. أشجار جديدة تتم زراعتها قرب الأشجار القديمة التي تترك لتتحلل هناك. أشجار أخرى يتم إحضارها إلى المنطقة لتتحلل أيضا. يعتبر الإنسان الأشجار الميتة كمأوى للحشرات يحرقها ويدمرها أو يقطعها للأخشاب، لكن يبدو بأن الناس أدركوا بأن هذه الأشجار جزء أساسي من الغابات. عمر هذه الأشجار بين 70 و120 سنة. تمت إزالتها لبناء سكة حديدية. إعادتها إلى موطنها الأصلي يعني استمرار بقاء الحيوانات البرية التي تعيش فيها. ستتم مراقبة هذه الخطة الريادية عن كثب، وسيتم تعديل هذه الروابط بين الحي والميت باستمرار لكي لا يعيق ذلك نمو الأشجار الجديدة. يتحلل خشب الأشجار على الأرض من الخارج أولا ثم إلى الداخل، أما الأشجار الميتة الواقفة فإنها سوف تتحلل من الداخل أولا وقد تبقى لقرن آخر.